والمستعمل في فرض الطهارة قيل ونفلها غير طهور في الجديد. يبقى شوف الإمام الشافعي لما راح بحث المسألة في العراق قال أنا مش لاقي دليل على إن استعمال الماء في فرض الطهارة بيجعل الماء غير طهور، فهيبقى الماء زي ما هو، لأنه لم يعرض له ما يؤثر فيه. لما جه مصر وبص فيه الأدلة مرة ثانية ظهر له ما لم يظهر له في المرة الأولى، فغير رأيه وانتقل من طهورية الماء إلى عدم طهوريته. قال فإن جمع، يبقى الفاء هنا لإيه؟ للتفريع. في الجديد يا مولانا عايدة على فرض الطهارة، لا مش ونفلها. اقرأ هات الشرح بتاع مبن المحتاج بيقول ايه عندك. لا هي عايدة الجديد عائد إلى فرض الطهارة. أما وقيل ونفلها ده رأي ضعيف، لأن الإمام النووي يقول لك وحيث قلت قيل فهو وجه ضعيف. طريقته كده، بس هو يعني الذي سهل ذلك أنه قدم عليها قيلا، لأنه هو لو كان الاثنين من قبيل الجديد كان قال والمستعمل في فرض الطهارة ونفلها غير طهور في الجديد. لما أقحم قيل دل على أن هذا رأي خارج عن الجديد. قال لك يبقى في الشرح هنا ماشي. ايه تاني؟ مفيش حاجة. استنى، الأصح ديت تفهمك ايه؟ ان المسألة من قبيل الأوجه مش من قبيل الأقوال. وان الخلاف فيها الخلاف فيها قول بس، يبقى ده قول وجه بقى ولا قول؟ يبقى وجه، يبقى حشره كده في الوسط ليس لكونه من مدخول الجديد، لا دي حاجة تانية. قال فإن جمع قلتين، يعني تصورنا إن هو كل ما يتقاطر منه ماء بيجمعه، كأنه كده قاعد فيه مثلا يعني حمام سباحة كبير. لا بانيو مش هيجي، لأن البانيو مهما كبر انت اسمك، نسيت اسمك يا شيخ محمود، البانيو مهما كبر مش هيجي 196 لتر، لا مش هيجي. هو كأنه قاعد حضرتك في بسين، كل ما يتوضأ وكل ما يرفع الحدث يرفعه في المكان دوت لغاية تم انجمع من غسله ووضوئه 196 لتر. هو في حد بيعمل كده؟ ما فيش حد بيعمل كده، بس الفقيه بيعلمك ازاي تطبق القواعد وازاي تفكر، حتى وإن لم يفعل ذلك أحد، إلا أن الفقه مبني على الخيال الواسع، على التصور المفتوح الذي لا حدود له. ولا ده بعيد أوي يا شيخ علي. لا لكن اللي أنا بقوله لك ده تصور ساذج يعني بسيط. لا ده غير مطلق يا مولانا، لأنه دايما يقيد ماء مستعمل. العارف بحاله من أهل العرف واللسان لا يذكره إلا مقيدا، فيقول ماء مستعمل. لا ده كان مع الرافعي، لأن الرافعي بيقول لك لا ده غير مطلق، ده يقال كده أنه ماء مستعمل، ولذلك قال والمستعمل في فرض الطهارة. فإن جمع، وفيها خلاف بين النووي والرافعي. الرافعي يرى أنه يعني غير طهور، والنووي يرى أنه طهور، إلا أنه قد منع من استعماله مرة ثانية تعبدا. يا سيدي حضرتك تقول بأن الفاء هنا فاء التفريع أم إنه فاء الفصيحة؟ لا بيفرع على ما سبق. يبقى الماء المستعمل دوت بنفرع عليه إنه هو يستعمل إذا بلغ قلتين، إذا جمع فبلغ قلتين جاز أن نستعمله مرة ثانية. بعد الصلاة نكمل شوية، نوصل عند وسطنا ميتات